الحمد لله الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين، وصلى الله وسلم على إمام أهل الطهارة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وهديه إلى يوم الدين. كان الحديث في المجلس الماضي قد انتهى بنا إلى التهيؤ لطهارة الظاهر بعد الحديث عن تطهير القلب من أمراضه. وقد لاحظ أحد الفضلاء من الحضور في المجلس الماضي والذي قبله أن الحديث عن أمراض القلوب وأمهاتها التي ذكرت الكبر والرياء والحسد لا يكفي فيه الحلقات الثلاث التي مرت أو المجالس الثلاث، إذ أنه أس الإشكال الذي يعانيه السائر إلى الله عز وجل، بل أس الإشكال الذي تعانيه الأمة، بل أس الإشكال الذي تعانيه البشرية في زماننا. ولولا أن هذه المجالس المقصود منها إلقاء الضوء على أمهات شؤون السير إلى الله عز وجل، بحيث يتم المرور على أبواب السير إلى الله تعالى من خلالها، ثم من وراء كل مجلس وكل موضوع تفريعات، إن تيقظت قلوبنا وتنبهت للسير إلى الله استشعرنا حاجتنا إليها، لا أطلق العنان في الكلام عن هذا الأمر. ولكن لكم أن ترجعوا إلى كتب القوم التي تخصصت. وهنا ينبغي التنبه إلى أمر كان الشان في من سبق من السلف الصالح ومن بعدهم، أنهم خصصوا لعلم السير إلى الله وتزكية الأنفس بابا، أي جعلوه علما مستقلا. فكان طالب العلم وطالب الوصول إلى الله كما يدرس علما اسمه الفقه، وعلما آخر اسمه التوحيد، وعلما ثالث اسمه الأصول، وعلما رابع اسمه الحديث، وعلما خامس اسمه علوم القرآن أو ما يتفرع عنها عن علوم القرآن من علوم كأصول التفسير والتفسير وأسباب النزول والناسخ والمنسوخ. أيضا كان هناك علم مخصص للتزكية لمنزلتها ومكانتها في ديننا وأهميتها لكل واحد منا. وقد انتشر إهمال هذا العلم في 100 السنة الماضية أو 150 السنة الماضية من أحوال الأمة، وكان هذا أحد أسباب تأخر الأمة أيضا وما آلت إليه. لهذا ينبغي العودة إلى هذا العلم مرة أخرى، العلم الذي يعنى بصلاح القلوب، سمه الإحسان، سمه التزكية، سمه ما شئت. لا ندخل معك في جدل حول الاسم لأننا نريد المسمى، ليس مقصودنا الاسم. على كل، بعد حديث مهم عن صلاح القلوب وتطهيرها بعد إغلاق المنافذ التي كانت تدخل من خلالها الأسواء والظلمات إلى القلب، ثم العمل على تطهير باطن الإنسان القلب، بقي أيضا الاعتناء بظاهر الطهارة، تطهير ظاهر الإنسان، لأن ديننا من عظمته أنه بنى الإنسان بكله ظاهره وباطنه، لم يعتني بظاهر معمور وباطن خرب، ولا بباطن معمور وظاهر خرب، بل بنى الإنسان ظاهرا وباطنا. والحديث اليوم حول طهارة الظاهر. وطهارة الظاهر لها معنى حسي، ولها وجه آخر معنوي نوراني. أما الجانب الحسي من طهارة الظاهر فالمقصود نظافة الأعضاء والملابس، طهارتها من النجاسات وطهارتها أيضا من الأوساخ. إن الله جميل يحب الجمال، نظيف يحب النظافة. خذوا زينتكم عند كل مسجد. فعلمنا أن المؤمن لا يرضى أن يبقى وعلى جسده شيء من النجاسات أو على ثيابه شيء من النجاسات، لأن المؤمن في حال دوام حضور مع الله. أيها المريد، مهمتك أن يدوم حضورك مع الله ذاكرا مستشعرا عظمة الصلة به. والنجاسة مع ما فيها من قذارة تلحق بالجسد وتصيب الثوب تشمئز منها النفوس، هي أيضا مدخل للظلمات على الإنسان. النجاسة لها صلة بالظلمة كما أن الطهارة لها صلة بالنور.
فأولا لا ينبغي للمريد للسالك إلى الله أن يبقى على ثوبه أو على بدنه أو على مكانه شيء من النجاسات، وإن أصابها شيء من ذلك فليسارع إلى إزالته وغسله. وهذا ينبهنا إلى أمر، وهو أنه بحاجة إلى أن يتعلم أحكام الشريعة في التعامل مع الطهارة والنجاسة، إذ أن السير إلى الله لا يكون على جهل أبدا. ما اتخذ الله من ولي جاهل ولو اتخذه لعلمه، ما اتخذ الله من ولي جاهل ولو اتخذه لعلمه، هكذا كانوا يقولون. إذن نحن بحاجة إلى اعتناء بتنظيف المظهر. أيضا نحن بحاجة إلى اعتناء بمعنى الطهارة المعنوية للظاهر، وهي حصول رفع الحدث الأكبر والأصغر، بمعنى أن لا يرضى المريد أن يمر عليه وقت وهو على حدث. إن أصابه حدث أكبر سارع إلى الاغتسال، وإن أصاب حدثا أصغر مما ينقض الوضوء سارع إلى الوضوء. إذا أصاب حدثا أكبر مما يوجب الغسل سارع إلى الاغتسال، إذا عاشر أهل بيته أو استيقظ وعليه جنابة يسارع إلى الاغتسال. إن أصابه أمر طارئ أخر عنه الاغتسال فلا أقل من الوضوء. في أشد الحالات وأندرها إذا شعر بالتعب الشديد وما استطاع فالتيمم ولو بجداره، كما كان يفعل صلى الله عليه وآله وسلم، وروت عنه السيدة عائشة. فلا أقل من أن يضرب بيده على صفحة الجدار بنية التيمم ويتيمم، بحيث لا ينام إلا وهو على وجه من أوجه الطهارة. أما إذا أراد أن يخرج من بيته فلا ينبغي أن يخرج إلا وهو على طهارة، لأن في ذلك منفعتان عظيمتان إضافة إلى فوائد كثيرة. أول فائدة أن دوام الطهارة فيها تحصين للسائر إلى الله للمريد. كان أحد الأفاضل البارحة يسأل: ما الذي يقوي ويكثر من خواطر الخير التي تأتي إلهاما من الله ولمة من الملك، ويقلل خواطر الشر التي تأتي من الشيطان أو النفس أو من الاستدراج؟ تتذكرون ما كنا نذكره في المجالس الماضية حول هذا الأمر. جاء سؤال جيد من أحد الأفاضل البارحة، قال: طيب كيف يزيد هذا الأمر؟ أحد الأجوبة على هذا السؤال ما نحن بصدده الآن. المريد الحريص على استمرار الطهارة تكثر على قلبه واردات الخير وتقل واردات الشر. وعندما يكون الإنسان أو السائر أو المريد الطالب للقرب من الله عز وجل على غير وضوء على غير طهارة تكثر عليه خواطر الشر، وسوسة الشيطان وحديث النفس تقوى عند الإنسان الذي لا يكون على طهارة. لكن كلما دام الإنسان على طهارته كلما عاش في هالة من نور يتحصن بها ويحفظ بها عن أن تدخل على قلبه خواطر الشر. يحفظ أيضا من أذى الشياطين، شياطين الإنس والجن، يحفظ أيضا من الحسد، يحفظ أيضا من السحر. هذا فيه حفظ كامل وتحصين كامل للمريد أن يدوم على طهارة. هذه الفائدة الأولى. إذن الفائدة الأولى من استمرار الطهارة بالنسبة للمريد حصول التحصين له والحفظ. الفائدة الثانية أن الاستمرار على الطهارة يقوي اليقين في القلب. عجيب، ما دخل شيء من الماء أغسل به وجهي ويدي إلى المرفقين أو فوقهما قليلا، أمسح به رأسي وأغسل به قدمي، في تقوية اليقين الذي هو أساس الدين. قالوا نعم، الذي يحرص دائما على الوضوء يكون مستعدا للقاء الله في كل وقت. الذي يحرص على أن يكون على طهارة دائمة وفي كل لحظة مستعد للقاء الله عز وجل. من الأشياء التي كان أشياخنا جزاهم الله عنا خير الجزاء يحبذون أو يحمسون يرفعون همتنا في الحفاظ على الطهارة، على دوام الطهارة فيها. كانوا يقولون لنا لو جاءك الموت في أي لحظة يأتيك وأنت على طهارة. فصار الواحد منا كلما أراد أن يتوضأ يتذكر هذا الكلام: يأتيني الموت وأنا على طهارة. إذن صار المريد متذكر للموت على الدوام. والذي يغلب على قلبه ذكر الموت والاستعداد للموت على الدوام لا يمكن للدنيا أن تلعب بقلبه، لا يمكن للشيطان أن يلعب به، لا يمكن للنفس أن تعصف به. إن أخطأ مرة عاد وتنبه واستفاق ورجع، لأنه دائم الذكر للموت. والذي يجعله تذكره للموت يقوم بعمل. تذكر الموت ما قال خلاص وسكت، تذكر الموت وحول المسألة إلى عمل، قام يتوضأ استعدادا للموت. العمل يقوي اليقين في القلب. فإذا الحفاظ على دوام الطهارة يقوي اليقين في القلب.
بقيت مسألة قبل أن ننتقل إلى ما يعين على دوام الطهارة، وهي مسألة الهيئة والشكل وجودة الهيئة والشكل واللباس والنظافة والتطيب والهندام، وصلة هذا بالإرادة. البعض يقول طيب أليس من الزهد أن يقلل الإنسان من حسن هندامه وهيئته؟ أليس من الالتفات إلى الدنيا الاشتغال بالهيئة والهندام؟ نقول المسألة لا ترجع إلى الشكل قط. يوجد من الحريصين على نظافة الجسد وعلى التطيب وعلى الملابس الحسنة من هم من أكابر العارفين بالله، ويوجد منهم من هم من أكابر المرائين الراغبين في لفت أنظار الناس إليهم. أيضا يوجد في أصحاب الثياب الرثة والهيئة البذلة من هم من كبار العارفين بالله أيضا، ويوجد منهم من هم أيضا من المرائين من الناحية الأخرى، أو من الغافلين أو البعيدين عن معنى الالتزام بالسنة. القضية ليست الهيئة، القضية حال القلب مع الهيئة. ما هي وجهة قلبك عندما تكون على هيئة معينة؟ إذا اغتسلت وقمت على نظافة، ما مقصودك من ذلك؟ هل مقصودك التقرب إلى الله؟ علمت أن الله يحب النظافة، إن الله جميل يحب الجمال، نظيف يحب النظافة. الله يحب النظافة، إذن أنا أحب النظافة بمحبة الله للنظافة. وإلا حتى غير المسلمين فيهم أناس ما شاء الله روشين نظيفين، فما الفرق بينك وبينهم؟ ما الزيادة التي أكرمك بها إيمانك، أكرمت بها بسبب إيمانك؟ أنت مرتبط بالنظافة لأنها طبع قويم في النفس البشرية، فطر الله على ذلك المسلم والكافر إلا من تخلف عن هذه الفطرة. الأصل في الفطرة حب النظافة، لكن زيادة على الأصل الموجود في الفطرة. أنت مؤمن فأنت تعشق النظافة لأن ربك يحب النظافة، أحببت ما أحبه ربك، يا سائر إلى الله أحببت ما أحبه الله، فلهذا تحرص على النظافة. لماذا تحرص على الثياب الحسنة؟ وكلمة الثياب الحسنة لا يعني بها التكلف بمضاهاة الناس في الثياب، لا يعني بها أن تؤسر للمظهر. ما الفرق بين من يحسن هيئته وهو سائر إلى الله في ذلك، وبين من يحسن هيئته وهو محجوب عن الله بهيئته؟ قالوا الفرق أن الذي يحسن هيئته وهو سائر إلى الله بهيئته ويحسنها بمستطاعه مما يملك بغير تكلف. استطاع أن يلبس من حسن الثياب بما يستطيع من المال، لبس، خرج إلى الجمعة بأحسن ما يستطيع، خرج إلى لقاء إخوانه في الله بأحسن ما يستطيع، خرج إلى العيدين بزيادة بأحسن مما يستطيع، مما يستطيع في حدود الاستطاعة. الله عليه وآله وسلم أهديت إليه أنبجانية، ثوب حسن لبسه صلى الله عليه وسلم. جاء وقت من الأوقات ما وجد إلا الإزار، فخرج وبطنه وصدره وظهره مكشوف صلوات ربي وسلامه عليه، ولا يوجد إلا إزار يستر عورته صلوات ربي وسلامه عليه. ورؤي وهو يلبس الرداء الأخضر، ورؤي وهو يلبس الحلة الحمراء. المقصود بالحمراء أي البنية المائلة للإحمرار التي فيها الخطوط السود، هذا المعروف عند العرب بالحلة الحمراء. ما رأيت من ذي لمة سوداء في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله فخما مفخما، أي أن حاله كان على هذا الشان، فمتى ما وجد لبس، كان يلبس ما وجد ويأكل ما وجد ما لم يكن إثما صلى الله عليه وآله وسلم. هذا حال السائر إلى الله. لكن المحجوب بالمظهر الذي أسر في مرض مظهره هو الذي إن لم يجد أعلى ما يمكن أن يلبسه في المظهر تكدر خاطره. يوم وجد فيه ما يلبسه كأقرانه أو ما يسمى بأحدث ما يوجد بالموضة أو بالفوضى، ما أدري ما اسمها، لبس أحسن ما يمكن أن يلبسه. في اليوم الثاني ما وجد المال الذي يمكن أن يشتري به التقليع الجديدة في اللباس. كان هذا الزمان نوجهه هذا الكلام، في السابق كنا نوجهه لأخواتنا من النساء. للأسف اليوم صرنا بحاجة إلى توجيه هذا الكلام للنساء وللرجال، ويمكن أصبح الرجال بحاجة إليه أكثر في زماننا. ما استطاع أن يلبس التقليع الجديدة التي يريد أن يضاهي بها زملاء، يشعر في داخله بكرب، يشعر بنقص. إذا خرج إلى المكان يرقب نظرات الناس إليه، كيف ينظرون إلى هيئته. إذا جلس بجانب أحد لبس أحدث ما يوجد يشعر أنه ناقص، وبالتالي يقوم ويبحث عن مكان آخر. هذا خلل. في هذه الحالة نقول إتقانك لهذا اللباس حجاب بينك وبين الله.
ولا ينبغي أن يكون هذا حال للمريد الطالب لقرب الله أبدا. تعرف لماذا أصبح حجابا؟ لأنك أصبحت مأسورا له، مملوكا له، والمريد ليس بمملوك لغير الله عز وجل. المريد لا يملك ولا يملك، لا يرى أن له شيئا في ملكه، ما جاء بذله لله، ولا يملك، لا يرضى أن يملكه شيء غير الله عز وجل. فإذا صرت تشاور نفسك ربما أتأخر عن حضور المناسبة الفلانية، لماذا تتأخر؟ لأني لا أملك الثياب المناسبة للمناسبة. في هذه الحالة أصبح تزينك وتحسنك حجابا بينك وبين الله. في هذه الحالة أنت بحاجة أن تكسر نفسك، البس لباس أقل حتى مما تستطيع واخرج لتكسر هذا المعنى في نفسك، لتعالج هذا المرض في داخلك. إذن المشكلة ليست في الهيئة، ربما تلبس أحسن اللباس وتكون في السائرين إلى مراتب المعرفة بالله، وربما يحجبك اللباس عن المعرفة بالله عز وجل. أنت أيضا أختي المريدة على نفس هذا الحال، التي تجد صعوبة في نفسها أن تحضر مناسبة ترى أن في حضورها برا أو صلة برحم أو إدخالا للسرور على ذي صلة أو صديقة أو جارة، فقط لأن ثوبها قد تكرر لبسه في عدد من المناسبات، والزوج أو الأب أو الأخ أو هي لم تستطع أن تشتري ثوبا جديدا، فخجلت من أن ترى بهذا الثوب أكثر من 3-4 مرات في المناسبات. هذا الحال يصبح بسببه التزين حاجبا بينك وبين الله عز وجل. اتضحت المسألة؟ متى يصبح التزين مقربا لله؟ عندما أتزين لله. أنا لا أتزين للناس لما يقولونه عني، أتزين لأن الله يحب أن يرى أثر نعمته علي. ما علامة الصدق في هذا الادعاء؟ اسمع، النفس تكذب على أصحابها كثيرا، انتبه تخدعك. تقول في الحقيقة أنا لا أريد ألبس من باب التباهي أو من باب المظهر، ولكن لأن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. بارك الله فيك، لكن تريد تتأكد هذا الكلام صدق ولا تكذب عليك الأمارة بالسوء الكذابة؟ من هي؟ نفسك. تريد تعرف أصدق أو كذب؟ العلامة في ذلك في حال عدم قدرتك على المستوى الذي كنت ترنو إليه. هل يتغير الأمر؟ هل تتردد؟ هل تتراجع؟ لم تتردد ولم تتراجع، لكن هل تشعر بالنقص؟ هل تشعر بالخجل بين الآخرين؟ هذه مشكلة، لأنها تجعلك ملتفتا إلى الصورة، مأسورا لها. أصبحت قيمتك مرتهنة عندك بنظرة الناس إليك. إن أكبروك صرت كبيرا، وإن استصغروك صرت صغيرا. أصبحت مملوكا لمن؟ لنظر الناس. والمريد أكرر لا يقبل إلا أن يكون مملوكا لله عز وجل. عيب على من يعلم أنه يسير والله ناظر إلى قلبه أن يرتبك في حال تغير نظرة الناس إليه. عيب على من جعل الله قيمته أن فيه روحا نفخها الله من روحه ونفخت فيه من روحي. أنت إنسان مكرم عند الله، فكيف تنزل ترضى أن تسقط وتنحط إلى رتبة تصير فيها قيمتك ساقطة من رتبة النفخة الربانية إلى أن تصير قيمتك بالخرقة البالية التي تلبسها؟ إن صارت خرقتك شكلها كذا صار لك قيمة، وبدونها لم تعد لك قيمة. كانوا يذكرون عن الملا نصر الدين جحا، تسمعون عن جحا؟ دائما إذا ذكر جحا تضحك الناس، ولا يعرف عن جحا إلا أنه مهرج. جحا لم يكن مهرجا، جحا بالمناسبة كان عالما وكان مفكرا وفيلسوفا وكان داعيا، لكنه كان يحسن الفكاهة والدعابة التي تدل على المقصود والمعنى. الملا نصر الدين جحا دعي إلى مناسبة في حيه، فذهب بهيئته المعتادة، هيئته متوسطة أو دون المتوسطة، فأجلس في أخريات الناس ولم يستطع أن يقترب حيث الدسم في الطعام، فتسلل وانسحب وعاد إلى البيت واستعار من جاره فروة فاخرة ذات قيمة. فلما أقبل نظر الناس إلى هيئته فرحبوا به وأجلسوه في صدر المائدة. فلما أقبل على الخروف المشوي أمامه صار يأكل لقمة ويضع في الفروة لقمة أخرى ويقول كلي فالتقديم لك لا لي، كلي فالتقديم لك لا لي. لا ترضى أن يكون التقديم للخرقة التي تلبسها،
لا ترضى أن تكون قيمتك بالحديدة التي تركبها، لا ترضى أن تربط قيمتك بالأثاث الخشب والحديد والفرو الذي تزين به منزلك، ولا ترضي أنت أن تكوني كذلك. لا ترضى أن تكون قيمتك بمستوى المعيشة الذي تتحدث عنه، المطعم الذي تأكل فيه أو الذي تستدعي الطعام منه. قيمتك أن فيك قلب الله ناظر إليه، لا تنزل، لا ترضى بالسقوط أبدا. إذن هذا يتعلق بالطهارة. في المقابل عرفت الأمة أكابر من العارفين، كانوا ذوي هيئات رثة، ينظر الإنسان إليهم لا يلتفت إليهم. نقول هذا خطأ؟ لا، هذه استطاعته، لا يملك أن يشتري الهيئة الكبيرة، وهو يعلم أن قيمته ما في قلبه وليست الخرقة التي يلبسها. طيب هل لهؤلاء مكرمة بحالهم؟ نعم. ما سمعت قول النبي صلى الله عليه وسلم: رب أشعث أغبر ذي طمرين، يعني خرقة وخرقة، ذي طمرين مدفوع بالأبواب، لو جاء يقول لا امشي، ممنوع تدخل، ما بتجلس على الكراسي الموجودة هنا، تتصور، ابعد، روح اجلس هناك وراء. ذي طمرين لا يؤبه له، مدفوع بالأبواب، إن تزوج لم يزوج، إن خطب لم يزوج، وإن تشفع لم يشفع. لو أقسم على الله لأبره، لو قال يا رب أقسمت عليك أن تحيل هذه الأرض الخضراء إلى غبراء لفعل الله ذلك، لو أقسم على الله لأبره. إذن يمكن أن يكون صاحب هيئة بذلة ورثة وهو من المقربين. نعم، أن بعض الناس عالجوا المشكلة بطريقة خاطئة، قال ديننا دين نظافة، وأبدا ما كان الدين فيه دروشة وبهذلة. الدين لم يكن فيه عبودية للظاهر للمظهر، الدين حررنا من عبوديتنا للمظهر إلى عبوديتنا للباطن الظاهر جل جلاله. إذن متى ما تيسرت الهيئة الحسنة بغير تكلف فهي الأولى، ومتى لم تتيسر فالمتيسر. وأحيانا قد يحتاج المريد لفترة مؤقتة إلى أن يتبذل في هيئته ليكسر نفسه، ليبعد عن نفسه، أو يعالج مرض الالتفات إلى الخلق، لكن بمقدارها وبرجوع إلى شيخ يدل على كيفيتها في ذلك من الشيوخ المرشدين المربين. وقد يكون الإنسان صاحب هيئة بذلة وهو من كبار أهل الدنيا، يظن نفسه من الزهاد وهو من كبار أهل الدنيا المتعلقين بها. لماذا؟ لأن هيئته هيئة الفقراء الزهاد، وقلبه معلق بالدنيا، ينتظر متى تأتي الدنيا، ينظر متى يكسب الدنيا. كان أحد الصالحين له مريد يسلك على يده يربيه الشيخ ويرشده، والمريد هذا يتاجر، يسافر من بلد إلى بلد في التجارة، فأراد أن يسافر إلى بلدة، فجاء يخبر شيخه: شيخي سأغيب فترة، أسافر إلى البلدة الفلانية، لا تنسونا من الدعاء، توصونا بشيء. قال: نعم، البلدة الفلانية فيها الشيخ فلان من أكابر الصالحين الأولياء، مظنة ولاية، اذهب واطلب الدعاء منه لك ولي، قل له شيخي فلان يقرئك السلام، يقول لك ادعو لي. قال هذا التلميذ التاجر: فذهبت إلى البلدة، فلما دخلت سألت بعض أهل هذه البلدة: أين زاوية الشيخ فلان؟ قال فضحك، قال: زاوية الشيخ فلان، الشيخ فلان يسكن في قصر. قال فقلت في نفسي هذه واحدة. على كل حال، أين قصر الشيخ فلان؟ دلوا عليه، فذهب وقرع الباب. أين الشيخ؟ قالوا الشيخ عند الملك، معزوم على الغداء عند الملك. قال هذه الثانية. وبينما هو في خاطره كيف شيخ وركب صورة الصالح، على أن الصالح لابد أن يكون الشخص الذي لا مال عنده، لا مسكن عنده، لا يخالط الناس، يبتعد عن وإلا لا يكون صالحا. كيف عند الملك في قصر شيخي يقول له يدعو لي ولا أصبر من أجل شيخي؟ قال فإذا به يأتي، فجاء على خيل فاخر ومعه خدم أمامه ومن خلفه، فلما دخل وجلس في القصر استأذن فأذن له، فلما جاء سلم عليه، وقد تبخر حسن الظن، ما عاد بقي شيء منه، لكن من باب أداء أمانة السلام، فقال لي: يا شيخ، شيخي فلان يقرئك السلام ويقول لك لا تنسه من الدعاء وادعو لي. فقال: أنت شيخك أخي فلان؟ قال: نعم. قال: أقرئه السلام وقل له أخوك فلان يسلم عليك ويقول لك إلى متى وقلبك معلق بالدنيا؟ أما آن لك أن تقطع علائق الدنيا عن قلبك؟ قال: فهممت أن أرفع يدي وأضربه على وجهه. شيخي العائش يعيش في عشة، ويأكل في اليوم وجبة يفطر عليها وهو صائم، ولا يملك شيء من متاع الدنيا، وهذا في قصر، كان عند السلطان تغدى ويأتي في موكب، وبعد يريد يعلم شيخي يتفلسف، يقول إلى متى التعلق بالدنيا؟ قال: فما منعني إلا الأدب مع شيخي الذي قال لي أنه من الصالحين. وهنا فائدة الأدب مع الصالحين، مع كلامهم.
فانصرفت ورجعت إلى البلدة. لما رجعت فلما زرت شيخي قال: ها زرت الشيخ فلان حفظه الله؟ قال: شيخ فلان عارف بالله وولي، ساكن في قصر، وكان عند الملك يتغدى عنده، وجاء في موكب، وبعد يقول لي سلم على فلان، وأقول له: إلى متى التعلق بالدنيا؟ أما آن لك أن تقطع علائق الدنيا عن قلبك؟ فأجهش الشيخ بالبكاء. أو قال لك ذلك؟ قال: نعم. شباب أحيانا اليوم يستغربون من كلمة أغشي عليه. واحد يدوخ يغشى عليه من معنى، لكن ما يستغربون أن واحد يغشى عليه لأن الفريق الذي يشجعه ما فاز في الكرة، ولا يغشى عليه لأنه رأت الممثلة الفلانية ولا الممثل الفلاني، لكن يستغربون إذا قيل فلان أغشي عليه من معنى، من ذكر، من آية، من قصيدة سمعها، هذا أغشي عليه من التأثر. جاءوا بالماء وأفاق وأخذ يبكي سائر يومه. في اليوم الثاني جاء التلميذ قال: طيب يعني أفهمني، ما فهمت. قال: نعم، إن الرجل الذي رأيته في صورة من الدنيا لم يكن في قلبه شيء من الالتفات إليها، وهو مسخر لها في رضوان الله، وأنا تراني في حالة في صورتها ليس لها التفات إلى الدنيا، لكن أحيانا تمر على قلبي في بعض الأحيان خواطر لو أن لي شيئا من الدنيا. فكان أخي العارف بالله الذي أرسلك إلي بهذه النصيحة كأن الله أشعره بفراسة المؤمن لينبهني إلى العيب الذي عندي. هل وصل المعنى؟ المسألة ليست بالصورة، لكن حتى لا تخادعنا أنفسنا، لأن النفس خداعة أمارة بالسوء. لا تقول أنا هيئتي حسنة وقلبي غير معلق. أول ما تدعي هذا فهي علامة على أنك لست كذلك. الدعوة لا تكون علامة على الصدق. حال ذوي الدعوة لهم تفارق، بنور فرقان يراه الذائق، لا بارتفاع الجاه والخوارق. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل الطهارة الظاهرة والباطنة، وأن يجعل باطننا وظاهرنا طاهرين. اللهم اجعل سريرتنا خيرا من علانيتنا، واجعل علانيتنا صالحة. اللهم أكرمنا بكمال الطهارة، واجعلنا من خاصة أهلها. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من خاصة عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.